العين اذا فارقت بالصدفة من تلتقي ما تشبع بنظره. بالله صحيح. وما يلتفت بيه طبع قلبه بقراره صعب ما تقدر تكسره. ولا تلومني من ابتعد. بالقمة حصة السمن ما تلوق لي الحفرة، وتريد نتذكرك مرات ما ناخذك حتى اسمه ما ذكره. اوه، وتريد نتذكرك. وتريد نتذكرك مرات ما ناخذك حتى اسمه ما ذكره. اقصر طرق للقلب مو الا تشرح سنة، مرات كلمة بشقه توصل لك الفكرة. وعينك علي واستمع، عينك علي واستمع، مرتين نفس البشر يجرحنا ما عذره. فوز وخسارة العمر ما عندنا اي مشكلة، اي واحد نخسره. وكان اختياري غلط، كل ظنه تسوى. فوز وخسارة. نعم، فوز وخسارة العمر. اي. ما عندنا اي مشكلة، اي واحد نخسره. وكان اختياري غلط، كل ظنه تسوى التعب والحبه كنت قدره، ويمشي عكس ما ردت، ما وصلنا للهدف، يختار العثره. الله. اي نعم، يمشي عكس ما ردت، ما وصلنا للهدف، يختار من العثره. وغلطتنا طيبة قلب. اي، هي هاي المشكلة. ما توبا المظن والنكرة العشرة. هي الحياة تجربه يثبت وجود الوفو والموقف يكبره، او خلي التجارب درس، لا تنخدع بالعدد ما تنفع الكثرة. عايش بازمه ثقة وي قلبه صاير حذر، ما سولف ايش قد حكي كالتالي معتبر. عايش. الله. الله يسلمك. الله الله. عايش بازمه ثقة وي قلبه صاير حذر، ما سولف ايش قد حكي كالتالي معتبره. وش اترجى منك بعد؟ شو اترجى منك بعد؟ كسرة عظم وانتهت والعطوه بتاثر.